الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي خلق لكم ما في الأرض خلقكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات ثم استوى إلى السماء فسواهن खड़ी दबा रहे थोड़ा सा खींचना فسواهن سبع سماوات فسواهن سبع السماوات وهو بكل شيء عليم وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة إني جعيل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون قال إني أعلم ما لا تعلمون और मैं एक दफा पढ़ देना सुनी कितना पढ़न दे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا उंगली रखो पर सिर्फ उंगली रखो तो ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون